تقولوا المرأة القروية، ردوا البال، راه هاد الشيء اللي جايبين لكم راه الله اللي عالم به، راه هادو غيخليكم على الدص. عقلوا فين قلتها لكم بعدا، هي الاولى، غيخليوكم بلا رجال. انا كنعلمكم، وغيخليو بناتكم بلا زواج. ها انتم عقلوا فين قلتها لكم. دابا راه قال لك واحد القضيه، شنو قال لك؟ قال لك علاش هاد المراه هادي ملي كتفيق الصباح وهي خدامه، طيب، عجن، صبن، ما نعرف شنو، والراجل ما كيخلصهاش؟ واش جبتيو الخبار ولا ما جبتيوش؟ افيقوا من القلبه. دابا راهم غاديين في اتجاه يوجدوا قوانين باش الراجل يبدا يخلص المراه في هذا الشيء. مزيان، العيالات غيقول لك والله الا هذه زوينه، نبداو نتخلصوا، ما نبقاوش خدامين فابور. الراجل اش غيقول لكم؟ حنا ما تليناش مزوجين كاع. راه هادشي اللي واقع دابا، هادشي اللي واقع في اوروبا. الرجال ما تلاوش بغاو يتزوجوا مع العيالات، الرجال ما تلاوش بغاو يتصاحبوا مع العيالات، الرجال ما تلاوش بغاو يشوفوا العيالات. تيقوني ما تيقونيش، دخلوا للانترنت تشوفوا هادشي. والعيالات ملي تيكونوا باقيين صغار وداك الشيء تيكون عاجبهم الحال، غير تيديروا ديك 30 عام، 40 عام، كتشوف راسها بقات بوحدها، لا راجل لا ولاد لا اللي يونسها، اما كتجيب كلب، اما كتجيب قطه، اما كتجيبهم بجوج. واش دابا هادشي؟ والله الا هادشي كاين دابا في المغرب، وانا نقول لكم كاين حتى في العائله ديالي. بنات مساكن ما تزوجوش، اللي جايبه كلب، اللي جايبه قطه، اللي جايبه باش يتونسوا، فهمتيني ولا لا؟ لان دابا الراجل، سمحوا لي، دابا الراجل ملي تقوي عليه في الاخر غادي يهرب وغادي يحل المشاكل ديالو كيف ما جبر. ولكن حنايا الدين ديالنا والعقيده ديالنا، المراه كتخدم في الاصل في الدار والراجل تيخدم في الاصل في الزنقه.